واخا ولد الحمدوني طاقي لي داك الشيفور المبتدئ اللي كيطلع للكاميو كيشوف الميلتي بلاي وكيدوخ، او البواطه فيتاس ديال 12 سرعه. هذا الموديل اللي كنشوفوا فيه دابا هو ماركه ديال فاست غير، وهي ماركه مشهوره جدا وكتجهز بزاف ديال الشاحنات خصوصا الاسيويه. في الاول كيبان معقد، ولكن تبعوا معايا غادي نشوفوا شحال هو بسيط ومنطقي. اول حاجه شوفوا معايا هذا الساروت الصغير اللي لاصق في لابومو، هذا هو العقل ديال البواطه. غادي تلاحظوا فيه جوج كتبات، هذه كتعني القام الثقيل او لتحت، وهذه الفوق القام الخفيف. ببساطه ملي كيكون هاد الساروت هابط انت راه خدام بالفيتاسات تقال من 1 حتى ل 6، وملي كتطلعوا الفوق انت خدام بالفيتاسات الخفاف من 7 حتى ل 12. وهاد الساروت هو اللي كيدوبل ليك البواطه. دابا ركزوا معايا مزيان في الشيمه اللي مرسومه فوق البومو. المرحله الاولى القام الثقيل كيكون الساروت هابط. ملي كيكون الساروت هابط البواطه ديالك هي بواطه ديال 6 الفيتاسات، كدوز بروميير، دوزيام، تروازيام، كاتريام، سانكيام، سيزيام. هاد القام الثقيل هو باش كنديماريو وباش كنخدموا باللي كنكونوا مشارجين حاملين الحموله الثقيله، او فاش كنكونوا في شي طلعه قاصحه. دابا المرحله الثانيه ننتقلوا للقام الخفيف. الساروت كيكون طالع ملي كتوصل للسيزيام وكتعمر الموتور وبغيتي تزيد في السرعه ديال الطريق. هنا فين خاصك تركز معايا مزيان. اول حاجه كترفع داك الساروت الميلتي بلاي الفوق. ملي كترفعيه البواطه فيتاس كتستعد باش تدوز الفيتاسات الكبار. دابا كترجع اللوفي نفس البلاصه ديال البروميير، ولكن هاد المره ملي الساروت طالع ديك البلاصه ديال البروميير ما بقاتش ديال البروميير، ولا ديال الساتيام، وكتبقى غادي بنفس الترتيب. البلاصه ديال الدوزيام كتولي هي 8، والبلاصه ديال 3 هي 9، والبلاصه ديال 4 هي 10، والبلاصه ديال 5 هي 11، والبلاصه ديال 6 هي 12. اذا هي نفس الحركات ديال الفيتاسات الوقت اللي كنبغيو ندخلوهم من 1 حتى ل 6، ولكن حين الساروت طالع كتولي كدوز من 7 حتى ل 12. واحد جوج نقاط مهمه خاصو يعرفها الشيفور المبتدئ. واش خاصني نورك على لومبرياج باش نطلع داك الساروت؟ الجواب لا. باش غادي تطلع الساروت او تهبطو ما كتحتاجش لومبرياج، ولكن بطبيعه الحال راك ضروري غادي تورك على لومبرياج باش دوز الفيتاس. مثلا فاش كتبغي تنقز من 6 ل 7 راك كتطلع الساروت، من بعد كتورك على لومبرياج وكترجع اللوفي لبلاصه الواحد باش تدخل السبعه. وهنا النقطه الثانيه اللي مهمه بزاف وكيسولوا عليها بزاف ديال السائقين المحترفين، باش من فيتاس خاصني نديماري. هنا ما كاين حتى قاعده ثابته، هذا الشيء كيعتمد على الشارج والطريق واش طالعه ولا هابطه. مثلا ملي كيكون خاوي كنديماري بسانكيام ولا سيزيام نيشان باش نقص دغيا البواطه الخفيفه. ونزيدكم الا كنتي في شي هبطه والكاميو خاوي نقدر نطلق غير الفران والكاميو يتمشى بوحدو وندخل ليه 10 ولا 11 نيشان بلا مشاكل. اذا كما شفتوا البواطه فيتاس فاست غير ديال 12 سرعه هي ماشي شي حاجه صعيبه، هي مجرد بواطه ديال 6 فيتاسات وزادوا ليها الميلتي بلاي باش يضوبلوا الفيتاسات. والميلتي بلاي هو تفهم الدور ديالو، كيقسم القام الثقيل من 1 حتى ل 6 للديبار والقوه، والقام الخفيف من 7 حتى ل 12 للسرعه والطريق. ومع الممارسه هذا الشيء غيولي عندكم في اليدين. كنتمنى هذا الشرح يكون واضح ومفيد لكم. الله يوفق الجميع وطريق السلامه.